ما كاين باس. اش كيضرك الشريف؟ وشوف انت اللي طبيب. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. الإخوة والأخوات، السلام عليكم. بعد ما شرحنا في الحلقات السابقة مفاهيم أساسية في الصحة والمرض، وتكلمنا على الطبيب وعلى العمل ديال الطبيب، وكذلك على الفرق الموجود بين الطبيب العام والمختص، في هذه الحلقة وفي الحلقات القادمة بإذن الله غادي ننتقل للتحدث على عملية الاستشارة الطبية أو ما يعرف بالتدواز. غادي نتكلموا ايضا على مميزات العلاقه اللي كتربط الطبيب بالمريض في هذه العمليه ديال الاستشاره. الاستشاره الطبيه كتمر عبر عده مراحل، ومزيان تكون عند عامه الناس فكره ولو بسيطه على كيفاش كتمر كل مرحله، وماذا ينتظر الطبيب من المريض، وماذا يجب ان ينتظر المريض من الطبيب. ثم علاش كتختلف طريقه تعاطي الاطباء مع نفس الحاله المرضيه لدرجة أن المريض كيتيه أو كيدوخ وسط كل تلك التشخيصات والعلاجات المقترحة. ثم إمتى كيكتفي الطبيب بالفحوصات الاعتيادية، وإمتى كيضطر إلى طلب المزيد من الفحوصات التي لا ينظر إليها المريض بعين الرضا في أغلب الأحيان، إلى آخره من المواضيع المرتبطة بالاستشارة الطبية. علاقة الطبيب بالمريض هي علاقة أقل ما يمكن القول عنها أنها غير عادية، خصوصا في عين أو من منظور المريض. ولكن علاش؟ أولا لأنها ليست علاقة مهنية كما هو متعارف عليه مع البقال مثلا، أو الجزار، أو الموظف البنكي، أو الجماعي، أو المهندس إلى آخره. بمعنى أنه ليست هناك سلعة أو خدمة بالمعنى الحرفي للكلمة يتم التداول بشأنها، رغم كون الاستشارة الطبية يمكن أن تنهل من نفس المصطلحات، ونتكلم على جودة الاستشارة، على ثمن الاستشارة، على الدواء غالي أو رخيص، على الموعد إلى آخره. هي أيضا ليست علاقة حميمية كتلك العلاقة اللي يمكن تجمع شخص ما مع أحد المعارف ديالو أو مع أقربائه، رغم أن الحديث الذي يدور بين الطرفين أي الطبيب والمريض كيتناول أمور شخصية وعائلية كتكون مفصلة في معظم الحالات. من جهة ثالثة فهذه العلاقة ليست علاقة ثنائية محضة، بل هي علاقة ثلاثية بين الطبيب والمريض والمرض. في حال إلى شي واحد كيشتكي شي واحد من شي واحد، إذن فهذه العلاقة المركبة وغير الاعتيادية كتجعل طريقة عمل الطبيب غير واضحة تماما للمريض، الذي قد يسوء فهمه لبعض مراحل الاستشارة، مما يصعب عمل الطبيب بسبب عدم تعاون المريض، وهذا الشيء يمكن يؤدي إلى فشل الاستشارة الطبية كلها. إذا ما هو المطلوب حتى نتفاداو هذه النتيجة اللي ما كتصور لا الطبيب ولا المريض؟ بالنسبة للمريض فالمطلوب منه هو يتفهم طريقة عمل الطبيب التي من المحتمل جدا أنها غادة تلمس جوانب شخصية وحساسة من الحياة ديالو ومن الجسد ديالو. أما بالنسبة للطبيب فالمطلوب منه هو تفسير الأعراض أو العلامات المرضية التي تظهر على المريض، وتقديم نتائج الاستشارة اللي يمكن تكون نتائج كاملة في بعض الأحيان، وقد تكون جزئية في أحيان أخرى، مع ما يلزم ذلك من أمانة والتزام مهني وأخلاقي. كما قلنا فالاستشارة الطبية مراحل، وباستثناء بعض الاختصاصات كالمستعجلات والإنعاش وطب العيون وحتى الطب النفسي، فإن الاستشارة تمر عبر عدد معين من المراحل يتراوح ما بين 3 إلى 5 مراحل حسب نوع المرض أو العضو المريض، وحسب تدهور الحالة الصحية للمريض، وقبل كل ذلك حسب طبيعة التخصص. هذه المراحل هي التعرف على المريض، المقابلة الطبية، الفحص السريري، الفحوصات المخبرية، وأخيرا تشخيص المرض والعلاج ديالو.
في الجزء الثاني من هذه الحلقة غادي نتكلموا على المرحلتين الأولى والثانية، أما الباقي فسنفصل فيه في الحلقات القادمة بحول الله. إذن فالمرحلة الأولى من الاستشارة الطبية تعنى بجمع البيانات الشخصية للمريض، ويمكن يقوم بهذه العملية الممرض أو مساعد الطبيب أو حتى الطبيب نفسه. ومن بين هذه المعلومات هناك بطبيعة الحال الاسم الكامل للمريض، السن ديالو، الجنس ديالو، مقر الإقامة ديالو، نوع العمل اللي كيمارسو، سيرش، الحالة الزوجية إلى آخره، بحيث أن تجميع هذه المعلومات الأولية عنده جوج ديال الأهداف: هدف إداري بطبيعة الحال للتعرف على المريض، وأيضا هو بداية للتشخيص، حيث أن السن مثلا أو نوع العمل قد يساعد على تحديد المشكل الصحي اللي يدفع المريض إلى طلب الاستشارة الطبية. المرحلة الموالية للاستشارة الطبية واللي غادي نحاول نفصلوا فيها بعض الشيء هي ما يعرف بالمقابلة الطبية، واللي كنفضلوها على مصطلح آخر كيستخدموا الجسم الطبي بكثرة، وهو مصطلح الاستجواب، واللي كينقلنا في الحقيقة إلى كل ما له علاقة بالاستجواب. المقابلة الطبية هي مرحلة حوار أو نقاش كيدور بين الطبيب والمريض، وفيها كيطرح الطبيب مجموعة من الأسئلة على المريض وكيتوقع أجوبة محددة منه باش تساعده على إنجاح عملية الاستشارة ككل. وغادي يكون لنا تفاصيل في هذا الأمر بعد قليل. المقابلة الطبية بحد ذاتها كتمر عبر مرحلتين: مرحلة السؤال المفتوح ثم مرحلة الأسئلة المغلقة. السؤال المفتوح هو نوع من الأسئلة لا يفرض أجوبة محددة سلفا، بحيث أنه كيترك للمريض المجال أو الفرصة للتعبير بالكلمات ديالو الخاصة. والسؤال المفتوح جوج الأهداف أساسية: أولا لمعرفة الطريقة المثلى للتعامل مع المريض حسب طريقة الكلام ديالو والفهم ديالو، وأيضا حسب الحالة النفسية ديالو في لحظة المقابلة. ثم وهذا هو الأهم، للبحث على داعي أو سبب استشارة، بمعنى علاش السيد أو السيدة جاي كيدوز. وعندما نقول السبب أو علاش فنحن نتكلم عن الأعراض أو العلامات أو الشكوى اللي كيحس بها المريض، أي أمور ذاتية شخصية خاصة بالمريض فقط، ولا يمكن أن يصفها إلا هو. وحنا غادي نعرفوا بعد قليل علاش كنأكدوا على هذا الأمر. كأمثلة على هذه الأسئلة المفتوحة ممكن نذكروا مثلا: ما كاين باس الشريف، اش كيدورك الشريفة، باش كتحسي، إلى غير ذلك من مثل هذه الأسئلة اللي كترك للمريض كامل الحرية للتعبير على المشكل الصحي اللي كيعاني منه. فيما يخص الأسئلة المغلقة فهي أسئلة كتفترض عبر طريقة إلقائها أجوبة مختصرة ومركزة، أو حتى اختيار الجواب من بين أجوبة مقترحة. هذه الأسئلة هي 3 ديال الأنواع. هناك أسئلة الهدف منها معرفة نمط عيش المريض، بمعنى مثلا العادات الغذائية، مواقيت وساعات النوم، إمكانية تناول مواد سامة أو مخدرة، ممارسة أنشطة رياضية، تواجد حيوانات منزلية، تهوية المنزل إلى آخره. هناك أيضا أسئلة الهدف منها معرفة التاريخ المرضي للمريض، بمعنى الأمراض المزمنة اللي كيعاني منها، الأدوية المحتملة اللي كيتناولها، الأمراض السابقة اللي تعالج منها، العمليات الجراحية اللي خضع لها. ثم هناك أسئلة أخرى تخص النساء، وفي بعض الأحيان كنطلبوا أيضا تفاصيل حول بعض الأمراض اللي ممكن أنها أصابت أحد أفراد العائلة. وبزاف هادشي. أهم الأسئلة المغلقة كتبحث في السيرة الذاتية للأعراض الحالية، بمعنى أن الطبيب خاصو يعرف تاريخ بداية المشكل وكيف كانت هذه البداية، أي واش بصورة فجائية أو حادة، أو بصورة متدرجة، أو بصورة متكررة، بمعنى أن الأعراض كتمشي وكتجي. ثم واش المشكل ظهر منذ البداية في كامل الجسم أم في منطقة بعينها. ثم هل هناك عوامل تسبات
في ظهور هذا المشكل؟ وأيضا هل هناك أمور كتسبب في تفاقم المرض أو كتساعد على التخفيف منه؟ بطبيعة الحال كنسولو أيضا على مجمل الأعراض اللي يمكن تصاحب العلامة أو العلامات اللي ذكرها المريض. وأخيرا كنحاولوا نعرفوا واش هذا العارض الصحي كيأثر على الأنشطة والعادات اليومية للمريض. واش فوقات هذه؟ إذا كما لاحظتوا فأطوار عملية المقابلة كتعتمد بزاف على طريقة جواب المريض على السؤال المفتوح اللي كيتيح للطبيب الفرصة لطرح أسئلة مغلقة أكثر دقة حتى يتمكن من تحديد خصائص وسمات العلامات والأعراض الصحية اللي كيعاني منها المريض. الغرض من هذا الدخول ديال الصح كما كيقول لنا بعض المرضى هو لتحقيق جوج ديال الأهداف. أولا أن الأجوبة اللي كيتحصل عليها الطبيب هي بطبيعة الحال غادي تساعده في تشخيص المرض. ثانيا أن هذه الأجوبة غادي تساعده على توجيه الفحص السريري أي التقلاب، بمعنى أنه إذا تحقق الطبيب أو شك عبر المقابلة أن مشكل المريض كيجي مثلا من المعدة أو من المرارة أو من الكبد، فالطبيب ما غادي يقومش بالفحص ديال كتف المريض أو ديال الأذنين ديالو، بل إنه غادي يركز في الفحص ديالو على مجمل الأجهزة والأعضاء اللي يمكن تسبب في ظهور الأعراض اللي كيعاني منها المريض. وهذا ما نعنيه بتوجيه الفحص السريري. المشكل الأساسي ديال المقابلة الطبية أن بعض المرضى كيصعبوا الأمر على الطبيب بدون أي سبب منطقي، بمعنى لا المريض الحالة ديالو الصحية متدهورة لدرجة أنه لا يستطيع الكلام، أو أنه كيعاني من مرض نفسي كتجعل الكلام ديالو غير مأخوذ به، بل السيد جاي على رجليه وكيشوف فيك، وعند طرح السؤال المفتوح المعهود ما كاين باس، اش كيضرك، مناش كتعاني، يكون الجواب مغرق في السلبية من قبيل كيضرني كل شيء، أو شوف انت اللي طبيب، وكأن المريض كيظن أن الطبيب كيسألو عن المرض وليس فقط عن الأعراض اللي كيحس بها. كما أن بعض المرضى يستخدمون مصطلحات غير مفهومة ولا تعني شيئا محددا، بحال مثلا الضبابة في الظهر، اللقية، الغمامة، الجرة، أو أجوبة عامة كمثلا شحال هذا أو فضل الله كجواب عن تاريخ ظهور المرض مثلا. كما أن البعض كيتواصل بطريقة نعم لا أو بكلمة أو كلمتين، بل إن البعض كيختلق أو كينفي وجود أعراض أو استهلاك مواد أو أدوية، وهذه الأمور أقل ما يمكن القول عنها أنها لا تساعد بالمرة في تشخيص الحالة الصحية وإيجاد علاج مناسب للمرض. إذا كخلاصة موضوع الحلقة، فخاص المريض يكون متعاون جدا أثناء المقابلة الطبية ويثيق في الطبيب ديالو، ويصبر كذلك على بعض الأسئلة الحساسة حتى يحصل الطبيب على أكبر قدر ممكن من المعلومات اللي غادي تساعده في توجيه الفحص السريري وتشخيص الحالة المرضية، وبالتالي تخفيف معاناة المريض في أسرع وقت ممكن. في الحلقة المقبلة غادي نواصل الحديث على مراحل الاستشارة الطبية، وغادي نتكلموا بالتفصيل عن الفحص السريري أو ما يعرف بالتقلاب. في الختام نذكركم بأنه إذا كانت عندكم شي أسئلة أو استفسارات حول موضوع الحلقة فما عليكم إلا تراسلونا على البريد الإلكتروني للبرنامج أو عبر صفحة البرنامج على الفيسبوك. كما هي العادة ما تنسوش تبارطاجيو هذه الحلقة مع الأصدقاء والأحباب، وتعملوا سبسكرايب لقناة البرنامج على اليوتيوب وعلى الصفحة المخصصة له على الفيسبوك. إلى اللقاء وما يكون باس.